الجيش الحر بجاه الحبيب محمد، هو اللي عمال بيدافع عنا وبيدافع عن اعراضنا. الله يحميه بجاه الرسول. هو ان شاء الله بده يحرر هالبلد من هالطاغية ان شاء الله باذن الله تعالى.